L'ANEM قالوا له رجع عنا 56 مليون، 56 مليون من النهار اللي بديت تخلصها من 2022 حتى 2025، 56 مليون. قالوا لا، ارسلوا له ورقة للدار، قالوا له رجع عنا 56 مليون، ماشي من حقك تستفاد منها 56 مليون. الامر المحير، كيفاش من نهار اللي دفع ال dossier عندكم في l'ANEM، كيفاش حتى قبلتوا له ال dossier تاعه ولا يخلص فيها؟ كيفاش تقبلها؟ كاين اللي حاجة غير هكا 0.1% تنقلع. كما انا واحد من الناس دفعت سوري نهار ريفيزيوني تمتم. بصح السيد هذا كيف قبل ال dossier تاعه، وكيف باللي 3 سنين هو يخلص فيها، وكيف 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 56 مليون؟ دوك السيد هذا كي غادي يرجعها ما فهمت، عجباته هكذا وتمونجي 56 مليون procès تاع بصح كاع 56 مليون. كي تقول ما كان عنده مقلة ما عندهاش، mais غادي يرجعها. مو كاين بزاف كيما كاين بزاف جاتهم 40، 30، 20. هذه هي، الانسان اللي ماشي من حقه يديها ماشي من حقه يديها. نهار الاول تاع ماشي من حقك تديها، normalement ما تدفعش باش توصل روحك انت 56 مليون، وبالك تقول باللي ما نردهاش ومنا، parce que غادي تصرالك مشاكل بزاف بزاف بزاف. والسلام عليكم.